شفتي السخانه تاع اليوم؟ هي اليوم النار راهي شاعله. كان عرفت كنت ما نجيبهاش معايا. هذه بنتك وقيله؟ لا لا، بنت بنتي. الله يبارك يا يسلمك. عمري. ايه، شتي الغاشي مازال لاحق، بس الخير اليوم كاع ما نخرجوش منا. إيه. وقيلا هذه هي المرة الأولى اللي تجي لهنايا. نعم إيه، هذه هي المرة الاولى. إيه. تسكني بعيد؟ شوية بعيد. فاش جيتي؟ جيت في الطاكسي. صح، وتما تسمعوا بخالتي زوينة. غير سمحت بها جيت، ان شاء الله برك ما تبطاش. إيه. عندك مشاكل؟ كل ماشي المشاكل على هنجو، وانت كاش مشكل عندك؟ ايه، واش نحكي لك انايا، انا عندي 9 دراري وراجلي ولا باليومين ب3 ايام باش يدخل، جاب لي ربي عنده شوفه من جهة واحدة اخرى. وانت في بالك لاله زوينة كاش ما تقدر دير؟ ايه، هضروا عليها كي تحب الماء تجمدوا. ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله. شكون تشرب فيكم الماء؟ عطني لو سجيت صح. شوفي يا طفله، وقتها تجي يماك؟ دوق تجي، ما تطولش تكون هنايا، غير ما تتقلقوش. هاكي صحة بنتي. آه، بصحتك. يسلمك. هاي جات لاله زوينة. هاي جات، الحمد لله، هاي جات لاله زوينة، الحمد لله كي جاتنا، والله مصبحنا نستناو. يا درا يا نسا، من ذاك العام قلت لكم ما زيدوش تجيبوا لي الدراري، بركات في العراس دوه معاكم وتروحوا دوه معاكم. هي سمحينا لاله زوينة، عندك الحق. انا عيانه اختي، انا عيانه، جيت من ال marché الغلا والكواراوتن اللي تمسيها تحرقك. يا عباد الله، طرف فاسوخ هكذا ب 2000 فرنك، ها 50,000 طار. لا لا، حتى هذوك العقاقريين طلع شانهم ياه وحبوا يدرحوني، حبوا يبيعوا لي زنجر مدرح، صح مع من طاحوا. خالتك زوينة ما يخفى لها والو. آه والله. بالماء مكتفين. ايه الخطا، شوفي الخطا الا خصك هكذا من العقاقر، عرفي العزيمة تفسخ. صح. تفسخ، ما يفوت لكم والو. صح. ايه ما سلمين مكتفين ليك. صح. هيا سمحوا لي دقاتك، نروح نبدل حوايجي ونريح ربع ساعة وراني ليكم. ما تقلقوش، ها ما روحي معليش. تقلقوش. روحي الله يسهل. صح. زبيدة، خلي الفطور من بعد، فوتي لي نسا. مساء الخير لا زوينة. الخير. الخير لا زوينة. ديالي خليتي الصغير لبرا، قلت لكم ما تزيدوش تجيبوا الدراري، الغمة راهي. وانت يا على حساب الشوفه غير اليوم اللي جيتيني. انا عمي ما نعرفش الطريق، جارتي هي اللي جابتني. انا اللي جبتها لاله زوينة. ايه، هذه جارتك باينة ناس مليح، باينة تحب لك غير الخير. يعطيك الصحة لا زوينة. احكي لي يا بنتي، احكي. واش نحكي لك يا لا زوينة، راني جيتك غير انت اللي تقدري تسلكيني. عندي 9 دراري وكاع صغار، ومولا بيتي اتبدل بزاف هاد الايامات، ولا ما يدخلش باليومين ب3 ايام للدار، ومنيرفي ما نقدرش نسخسيه خاطرش يضربني. مرة سخسيتو ضربني، والولد الصغير ولا كاع ما يروحش للمسيد. منرفي؟ منرفي انا عمية. واش يخدم هذا؟ تاجر. تاجر. نهار كامل وهو مدي الطريق وجايبها. واش تاجر؟ في ال marché. ايه، في الخضرة. في الخضرة، ايه نعم لاله زوينة. اما لا يعطيك المصروف. لا لا، يخلي لي المصروف، ما تخصني حتى حاجة، كي انا كي الدراري. أنا فهمت، أنا فهمت، أنا فهمت. يبقى تخلع. هذوك رجال خافوا منهم. الصح راهو طاير، راهو طاير. راه طاير بصح دوك الناس يبردوه. سلمي وكتفي يطيروه دوك الناس يبردوه. بنات الحرام راهم في الزنق، بصح شدوه بنتي شدوه. سمعيني مليح، نديروا له حجاب عند رجليه يطيروا النوم من عينيه، ونديروا له حجاب عند راسه يطيروا النوم من عاسه. سلمي سلمي. ونديروا له حجاب عند جنبه ما يجي يرقد غير يدير فلانه بنت فلانه في قلبه. روحي روحي بنتي روحي الله يسهل. سي صادق جابك ربي. مساء الخير. مسيك بالخير يا سي صادق. شوف رانا راح نعطيك نصيحة في سبيل الله، على خاطر انا ما نحبش هذا ال trafic وربي ما يحبش. تقدر تمرض وتولي مهبول. واش صرا؟ وشنو ال trafic؟ وشنو صاير في الفيزا؟ تحلف لي اللي ما تضربش فتحيه وما دير والو. ايه وشنو صاير؟ احكي لي. بالك تعود تسمعنا. شوف انا عن بالي فتحيه ايمانها قوي عند ربي، وهي راهي تخرج في غيابك وتروح دير لك سحور. دير لي سحور؟ ايه، دارت لك 3 حجابات، واحد في المخدة والاخر في الطابلو والثالث راهي معلقاتو في صدرها. وانا قلت لها رميهم وما حبش ترميهم. ايه مالا انا راني قلت لك باش نهني ضميري. يعطيك الصحة. هيا بقى على خير. سلامة بابا. ولا يهمك. عسلامة صادق. راكي مشيتي بزاف اليوم يا لاله، على داك الشيء اللي كيعيانه. بو واش بك صادق؟ تعرفني نخرج وحدي ماشي مالفه. قولي لي اليوم نخرج ولا دوك نجيفك. وين رحت؟ بتسع دراري وين راح نديهم؟ عطيني مخده. شنو مخده؟ قلت لك عطيني مخده. لا لا ماشي هذه، الاخرى. ها؟ تقدمي ليا، زيدي الحجاب اللي في صدرك، زيدي. واش من حجاب صادق؟ واش عطيني الحجاب اللي في صدرك نكسرك ضلوعك. ومازال جبت لك الثالث. ها؟ ورحتي كما قال وخليتي الدراري وحدهم. يا واحد الكذابه، وقلتي ما خرجتيش، مع من خليتي الدراري؟ خليتهم مع خوهم الكبير. خليتهم مع خوهم الكبير اللي عنده 14 سنة، والدراري صغار كامل كما قالوا كنخرجوا للبالكون، يعودوا يطيحوا لي من البالكون، لو كانوا يروحوا للكوزينه، يعودوا يدناو للغاز، ولا يخرجوا للزنقه تعود تحسن طوموبيل. جارتي لويزا على بالك بلي هي ودتني عند الشوافه، وانا عمري ما دخلوا لي هاد الشوفات في راسي. وكما وليت ما تدخلش باليومين بثلاث ايام جاب لي ربي عندك مرة واحدة اخرى. الله يهديك. اسمعي لي نقول لك، ياك انا نخدم عليكم، ياك شي ما خصك انت وولادك، الشي راني كما قال نتعب ليل ونهار ونضل نسافر كما قال من الجزائر للوهر رايح في الليل وفي النهار، هادشي هادي كما قال غير ليكم انتوما. واليوم كما قال تروح تسنتيري نساء كما قال يجي تنطرون في ودنك، اللي يجي يقول لك ما يروحك للبحر ولا ما يروحك للواد ما يروحك للواد. وشوفها وين تسكن؟ في واحد ال village من هنايا ماشي بعيد وما نعرفش اسمه. وفاش رحتو؟ في الطاكسي. في الطاكسي يا قولي قولي يا في الطاكسي يا في الطاكسي يا قولي هكذا يا. جيتي تحوسي؟ جيت باش تشوفي لي زوينة على صحري. لا لا ما نشوفلكش، ما حبوكش. اوه شكون اللي ما حبونيش؟ دوك الناس. شكون هاد الناس؟ لا ما حبوكش، قلت لك نوضي عليا، نوضي نوضي لهلا يردك. سمحوا لي يا سيادي، سمحوا لي انا بنتكم، سمحوا لي يا سيادي. هذه بنتكم يا سيادي، صغيرة وما تعرفش، كونوا معاها يا سيادي. واسمك يا بنتي؟ واسمك؟ سميحة. سميحة، صحتية شابة وصغيرة وما يخصك والو، علاه جيتيني؟ واش نقول لك لاله زوينة، هاد 4 سنين ملي نخرج مع واحد ولدوك مازال ما جاش خطبني، على ديك اللي جيتك. على بالي على بالي يا بنتي، على بالي بكلش. هادو ما يحبوا يلعبوا بالبنات. 4 سنين طول. صح سيادي راهم معاك، هم قابلينك، ما تخافيش يا بنتي. تعرفي اسم يماه؟ انا عماه. نكتب لك حجاب اللي يتعلق في الشعر وعلى خطوبتك يتعشر. جيبي لي طراب رجليه اللي يعبس عليه وعقلو عليك نديه. يعطيك الصحة لاله زوينة، وقت نقدر نجي ندير الحجاب؟ باش ما نشقيكش يا بنتي، زبيدة هي اللي تجيب لك الصوالح، روحي تستناي ليه. صحة لاله زوينة، شحال نعطيلك؟ 20,000 برك يا بنتي، ليك 20,000. هاكي. يعطيك الصحة لاله زوينة. شي مقطعين. زبيدة وجدي لي قهوة، روحي نسحقك. راهي واجدة. سماحة، واش نفعلك؟ حبيت نقول لك حاجة وما عرفتش منين نبدا. قولي نسمع فيك، واش كاين؟ مانيش مليح. واش بك؟ هذيك هبلتني، خرجتني من عقلي، ما عرفتش واش ندير معاها. مازال؟ ايه، البارح الليل كامل ما رقدتش، ما عرفتش واش ندير. على ديك راك مربي اللحية. لو كنت جيت غير في اللحية سهل، اني خايف نهبل، خايف تخرج من عقلي. صح قولي فريد. وشنو؟ وقت نروحو نحوسو. تحبي نروح نحوسو؟ وين تحبي نروح؟ وين حبيت؟ وين تحب؟ نروح لقسنطينة، وهران، عنابة، الصحراء، ولا تحبي المفاجآت؟ ونخليها مفاجأة، ماشي خير؟ ندير لك مفاجأة وتقبلي. ما لا انا ندير لك مفاجأة وان شاء الله ترضيك. ان شاء الله. D'accord؟ D'accord. صح. ايش بك سنة؟ علاش حبستي ليه؟ سكن صباطي برك. صباطك؟ كون نولا بلا صباط ما تقدرش تمشي انتيا. نقول لك حاجة سماح. لا راكي غير تقول تدخلي في قلبي، والله. بصح علاش بدلتي شعرك هكذا؟ حبيت نبدلو برك. بصح نقصتي بزاف، شوف هنايا. ها؟ علاش تنقصي؟ بصح واش كاين تحتك حاجة؟ وشنو هذا يا سعد؟ والو. وري. والو. وري. شنو هذا؟ ما كاين والو. وشنو هذا؟ شنو هذا؟ حجاب هذا؟ وشنو هذا سميحة؟ واش علاش درتي هذا؟ انتي ال cadre supérieur تاع بني بالخريفات. والله غير تشم دوسوار، والله العظيم غير خلاص. هيا حركي روحك، والله ما تزيدي معايا دقيقة. هيا انا دير روحك. شوف هيا امشي. واش جابك يا مخلوق؟ هي لاله زوينة، كراني في الخير ما نجيكش. هذاك الراجل يا لاله زوينة محني نهار كامل هو في تبارن، ولادو عرايا وانا في الميزيريه. هادوك 4 صردي تاع الشهرية اللي يجيو يروحوا في القلعة. جيتك يا لاله زوينة كشما ديري لي حجاب باش يهديها الله. على بالي على بالي يا بنتي، هذيك القلعة ما خلات حتى واحد، بهدلتهم ودلتهم. عندك دراري؟ ايه يا لاله زوينة عندي 6. قالك 6 وامهم، شكون اللي يلمهم؟ الله يبارك. يبارك فيك. تقدري تشربي له؟ نعم يا لاله زوينة، هو يحب القهوة الكحله، نقدر نديرو له في القهوة تاع الكحله. اسمعيني مليح. نعم ايه. سلمي له مكتفين. نكتب لك حجاب اللي ندير له ما بينه وبين القرعة قنطر حجر. زبيده راني هنا. كتبي اسمها، اسم يماها، اسمه اسم يماه. الله يسهل يا بنتي، الله يسهل. شوفي يا لاله زوينة، هادو سرقتهم لهم غير الجيب، ان شاء الله كي نهار ربي يفرج عليا نزيد نخلفهم لك. تدخل فيا 5000 مقطع، خرجوا في الميزيريه يا اخي. صالح وش مازالك يا صاحبي بعد هكذا اللي يشرب؟ على بالك راك تهلك في صحتك بلا ما جايب خبر؟ ها؟ على بالي، لا غالب ما عندي ما ندير. حط روحك في بلاصتي، عندك مرة في الدار ما قايماش بالواجب نتاعها، واش تقدر دير؟ شكون يعرف؟ بالك راهي مريضة ما تقدرش تخدم. ما مريضة ما والو، فنيانة من نهار اللي زادت يديها مكسرين خويا مراد، مكسرين. اما لا dans ce cas-là طلقها وخلاص، وباك ما تتلفي في روحك كل عشية هكذا يا بابا. والدراري خممت على الدراري يشوفوني مساكن، انا اللي نغسل لهم كل صبحة قبل ما نروح نخدم. ايوا دوك راني فهمت على شكل حقتين اللي طالبين. ها هو ماشي معيشة هادي، تاخذ راي تلقها وطلب باش انت تكاردي دراري، وتقدر même تجيب une assistante sociale باش تشوف الحالة اللي راهم عايشين فيها دراري. نحلف لك والله غير هكذا تسهل لك وتقدر انت تكاردي دراري. هو ما نقدرش، ما نقدرش نحرمها من ولادها. ما انا تعرف كيفاش دير؟ ها احكمها وجرب تهضر معاها غير بالعقليه. وشنو لازمك تكون صريح معاها، قولها يا تشدي روحك كيما يلزم الحال يا لحقوها تلاق واحدة من الزوج. خلينا يرحم باباك، ما عييت معاها والو والو والو، زيدوا واحدة. واه بزاف علينا اخويا صالح، رانا شربنا فوق اللازم، ما راك تشوف الحالة اللي راك فيها، لازم تريح شوية. اما لا يروح. هاي يلا. على سلامتك صالح. النهار كامل وانت قاعدة ودرك جاك الشغل وفي الليل. وكيما تحبنيش تخدم شغلي دوك في الليل، وقتاش راح نخدم شغلي انا؟ في النهار الضيق والترتيق، هذا رايح هذا جاي وما نخدم شغلي، هذه حلوة بصح. تمسخير. واش جبتنا معاك هذاك ال sachet؟ شوية شيكولا للدراري. حال هذيك الشيكولا، ريبت لهم كاع سمانهم ومازال جايب غير الشيكولا. رقدوا بكري اليوم. ايه مساكن واش تحبهم يديروا؟ باباهم العزيز يجي بكري باش يسهر معاهم. نعسوا ورقدوا. دوك نجيب لك قهوة كيما يحب خاطرك. على بالي بلي كانت رايحة تخرج لي بشوفه جديدة اليوم. هاي قهوة سخونة. استغفر الله. انا قداش تحب نوضك تتعشى؟ ما تنوضينيش، نقعد حتى الصباح. هذا ما تعرف انت، تبارن ولا رقاد؟ رقاد تبارن. اوف انت تحبي تغنطقي بزاف، خليني tranquille. حتى انا اللي مخلياتك، بركات المسخير تاعك. جيبي لي باش نتغطى. وش بيك صالح؟ وش بيك؟ وش صرالك؟ كرشي راهي توجعني. يا كنت لاباس عليك صالح، وش بيك؟ على بالك هذا مناش؟ هذا كاع من الشراب يا صالح. قلت لك شحال من خطره حبس هذاك الشراب. ماشي الشراب، القهوة، القهوة اللي شربتها. ماشي القهوة، ديرها في بالك مليح، ماشي القهوة، الشراب اللي دار فيك هكذا. اسمحي لي دقيقة. سماح. وختني يا لاله زوينة، وختني في بيباتي وليداتي. يوخد راسك كيفاش ندير دوكا؟ ما نعرف لا يموت ولا يعيش، واش يقولوا عليا الناس؟ يا لاله زوينة اللي تبعك كيفاه يصرالو. وزل عليك شوية صالح. مازال ندير لك tisane صالح. ما يشقاش، حبيت نتقيا وما قدرتش. ندير لك tisane تاع الزعتر بالك تزل عليك. قلت لك ما يشقاش. ولا دواء تاع الكرش؟ لا، نروح نشوف علي يديني للسبيطار. نجي معاك. لا، ديري البيستا. نجي معاك. قلت لك ما يشقاش. وليدك هذا؟ هذا جاري، جبته البارح من السبيطار، جيت نطلع عليه اليوم شوف كيفاش حالته. لا هو متحسن شوية على البارح، راهو مليح. الحمد لله راهو مليح. قول لاهله باللي راهو مليح. la diarrhée حبست له، وحتى من الحمى نقصت شوية. زوينة ما عرفتش كيفاش نبدا لك، حشمت. ما تحشميش يا بنتي، لالاك زوينة عندها ما سمعت يا عاصرة. غير احكي احكي ما تحشميش يا بنتي. بصح المشكل تاعي انا صعيب بزاف، خفت ولا ما تقدريلوش. نجيب لك هذوك الحشاوش نخدمهم لك، بعدا تمدهم لك زبيده، شربيهم كي التيزانه، شربي طاس سخون يغلي، تنتم الدعوة تفهم. هيا روحي يا بنتي، الله يسهل، روحي قعدي مع نسا ودوك تجي زبيده تجيبهم لك. ما عليه. بصح ما تسمع حتى ومن المزموم ما تدخلوا دبانه والو. هياك الله يسهل يا بنتي، روحي. مساء الخير نوال، يما هنا. مساء الخير ليلى، خرجتي بكري من الخدمة، شبيكي راكي مريضة؟ لا لا، حسيت روحي شوية دايخة، جبت شوية tisane وجيت. ما قلتيليش يما هنا؟ هذا وين خرجت، راحت عند الخياطة. حق عطاني ندير لك tisane وروحي تقعدي. لا لا ما تشقيش روحك نوال، درك انا نديرها وحدي. صح. خي حالة يا خي، هي طفله وحدها. خليت الغاز محلول. وش بيها ليلى؟ شربت كامل ال tisane. شبيكي ليلى؟ لا يما ما بيا والو، برك ضربني شوية هوا هذا ما كان. يا بنتي حمر وجهك ما تخلعينيش، راكي فشلتي لي قوايمي. كيف نسربي لك يما؟ لطيف لطيف، بركة بركة، شدي تسربي شوية لاختك. ما عليه. شدي ليلى كولي طيب. لا صحة يما. لا يا بنتي يلزم باش تفدي روحك لازم تاكلي، راكي عيانة بزاف يا طفلة. ما نقدرش، خليهم بعد ناكل. نروح كولي غير شوية برك. لا يما صح. يا طفلة وش بيها اختك؟ راهي محيرتني بزاف. ما تقلقيش يما، كولي وش بيكي. كي دخلت من قبيل شربت tisane، على بيها ما قدرش تاكل، هذا ما كان. ياه. ايه كولي كولي. الو عمي رشيد. tata دليلة، او هنا عمي رشيد. ما كاشو اختي طاحت لنا مريضه وما كاش شكون يديها للسبيطار. واش بك يا بنتي؟ واش بك؟ بعيد الشر بعيد الشر. واش بك واش بك واش بك يا بنتي؟ واش بك واش بك؟ بعيد الشر يا بنتي، بعيد الشر، ما يكون غير الخير ان شاء الله يا بنتي. واش بك واش بك؟ نوال نوال، خفي خفي، اختك راهي في حاله نديوها للسبيطار، خفي. ايه تجي انتي تديها صحة، بصح خفي شوية لا يعيشك. صح اسمحي لي على ال dérangement. صحة. خفي خفي، ما تخافوش دوك نوض الطوموبيل ونوصلوها للسبيطار. خفي يا بنتي، حمر وجهك، بنتي راهي في حالة. خفي خفي. طولتي شوية في الحالة هذه. يا وليدي ما بين ليل ونهار توخدك بنتي هاد شرا فيها هاد الشيء هذا، ما بين ليلة ونهار برك. كاش ما شربت كاش ما كلات؟ ما شربت والو، راحت لخدمتها وعاودت ولات شربت ال tisane هذا ما كان. واش من tisane شربتها؟ مانيش عارفه يا وليدي، شراتها وحدها. تقيه من قبل ولا؟ لا في غير وجهك تقيت غير المرار. خفوا ديوها لقاعة الانعاش. يا ضرب انت كيفاش صبحت؟ ايه ما احنا درنا المجهود تاعنا ودرنا الشيء اللي نقدروا عليه، بصح تعرفي مكتوب ربي. ايه ما انا ماتت. الله يعطيك الصبر يا اما. ايه انت توخت فيها يا طلبتني وصايا قبل ما تموت، قالت لي قول لي ما تسمح لي. هنايا دار زوينة شوفه. هايدي هذه اللي هنايا صح. لقات هنا هنا في هذه الخضرة هذه الاولى ولا الثانية؟ هذه الثانية هذه. مساء الخير لا زوينة. مساء الخير يا بنتي. اش راكي؟ واش راني يرحم بالك؟ راني عيانه. هذوك النساء يا اختي من 5 تاع الصباح قتلوني كي الدود. يا حليلك. اسمحي لي لا زوينة، على بالي بلي اليوم نهار الراحة تاعك، بصح راني رايحة نعطيك شيء اللي يعوض لك شحال من يوم تاع الخدمة نتاعك. كل هذا الشيء راح يرجع لك لا زوينة لو كان ترجعي لي الشيء اللي ضاع. الشي راح لك. انا عمي زبيده واش دير قهوة لالاك؟ عندك الحق لا زوينة، فنجان قهوة قعد لي راسي، تعرفي حاله السفر والطريق البعيدة. الطريق؟ انا واش من البلاد؟ مقسمطينه. مقسمطينه، ايه ناس قسمطينه ناس ملاح. الصح الصح. ايه سلمك ويعيشك. وشكون اللي قال لك عليا؟ وحده منا من الجزائر حبيبتي، هي اللي هضرت لي عليك. حبيبتك، هذه حبيبتك تاع الصح، تحب لك غير الخير. الصح الصح. شوفي يا زوينة، ما نطلعوا من حد كل هذا الشيء كل لك لو كان ترجعي لي برك الشيء اللي راح لك. الشيء اللي راح لك؟ انا عمية. الشيء اللي راح لك هذاك غير عربون برك، مازال الخير القدام. يسلمك يكثر خيرك. احكي لي احكي لي. شوفي لا زوين، انا مرا كاين لي والحمد لله. ربي يزيد لك هجي عليك. عندي حمام وعندي salon de thé. واش ماشي اللي راح لك يا بنتي؟ احكي لي. لو كان تعرفي يا زوينة الشيء اللي راح. في المدة الاخرى هذه دخلت واحد un jeune يخدم عندي، كنت تشوفي يا زوينة الزين خموس والعقل الله الله والظرافه، وزيد ما عنده لا باباه لا يماه. الله يرحمه. ايه حليت له بابي ودخلته داري ودرته كي واحد منا حنا. ايه بصح المدة هذه تعرف لي بوحده طايشه وداته. بطلع حرام يسود لها السعد. لالاك زوينة تسود لها سعدها غير ما تخميش. يا خير عربون. عربون برك. وهادوك اللي في يدك مازال خير قدام، هادو دراهم مازال خير قدام. ما تخافيش. رديتيهم هادوك. ما تخافيش خالتك زوينة هنا تجمد الماء. خالتك زوينة. هي سود لها سعدها وردوا تحت رجليك. شوفي خالتك زوينة لازم تروح الجبانه عريانه وحفيانه وتجيب لي يد الدبلانه. اليد الدبلانه؟ الدبلانه. شنو قصدي لا زوينة؟ لازم اليد الميت باش نفتل بها الطعام. يد الميت؟ ايه، ما حبيتيش هذاك الغزال يولي لك، لازم له ياكل طعام مفتول باليد الميت. نضبعو ونحطو تحت رجليك كي الكلب. تعرفي نسا كاع يشوفهم كي الظلام يا اختي، غير انت اللي تباني له لون جابت الغل. شوفي لا زوينة، راني بين يديك ودايره ثقة فيك، بصح قولي لي وقتا نولي لك. على سمانه ان شاء الله. ياك غير عرفونا تولي على سمانه ولي ان شاء الله. ولي على فاش جيتي؟ جيت في الطوموبيل نتاعي مع الشوفير تاعي. ايه مع الشوفير ديالك. ولي على السمانه يا الحنونه، ولي على السمانه. ان شاء الله. الله يزيدك الخير على الخير وتولي بالخير ان شاء الله. روحي يا بنتي ان شاء الله. ان شاء الله. روحي طريق السلامة، هذا غير عربونه. روحي الله يديك الخير ويردك الخير ان شاء الله. روحي. يما يما واجد الفطور. سعدك تسكن ها زوينة، سعدك تسكن، سعدك تسكن ها زوينة. فرغي لي فرغي لي شوية ما حنتغاشى من الفرحة. فرغي لي. سعدك تسقم ها زوينة وسعدك تسقم. الحمد لله يا رب. شوفي شوفي هذا الذهب، شوفي، وهذا غير العربونة، غير العربون. زبيدة رانا قريب نهربوا من الزمان. يما راني حاسه حاجة ماشي مليحة، حبسي من هاد النساء. الله يبارك راهم عندنا دراهم نقدروا نعيشوا بهم طول عمرنا. حبسي شوية بركات، راني خايفة عليك. خلاص بديتي تقاقي خي وجه الشر يا اخي. سمعي سمعي يا المهبوله، هاد الحضارات معطيتنا من جدود جدودنا. هاد النساء ما راهمش مهابل باش يجوني من البعيد، خاطر عارفيني سحاره كبيرة. سمعي المراة جاتني مقسمطينه كشتي الدراهم والذهب اللي عندها. حي على زوينة وهذوك الدراهم والذهب اللي عندها. حبيتيني نتلقى من يدي؟ دبري على عمرك يا طنها. انا غدوه نروح للجبانه نحفر ونجيب اليد الميت. سمعي ما زيديش كلام معايا، عطينا نفطروا، روحي وجدي الباله. الي يما واش كاين؟ جبت اليد، الله يخليك بالك توريها لي، على بالك باللي نتغاشى. انا راح نتغاشى، راكي تسمعي، انا راح نتغاشى. ما تجيبليش ياما هذوك الطغم. يا ربي العزيز غير تفكر هذيك الجبانه الحمية تشوك. يما وقت نخرجوا فيك رواحن. رواحن؟ انا نخاف من رواحن. انا خفت نبوس وجه رجلي، راكي تسمعي، عن بالك الجدارمي ولا بوليسي. نعشي بابا سنيسلي. بابا سنيسلي؟ ايه الحبس. اما انا ما حفرتيش القبر. يا ودي غير بديت نحفر التعوى كبده، هادوما ما يكونوا غير شي مساغر، بداو يخوفوا فيا، اما لا عرفت. يا ربي العزيز انا ما نقدرش ندير انا هذاك الشيء. ما تقدريش ديري هذا الشيء يا نكارة الخير. علاش هالخير راني ندير هذا الشيء؟ راك تسمعي، علاش جالك؟ ايا وما تزيديش معايا الهضرة بزاف، خلينا نرقدوا واخدوا يصبحوا عليا نسا. allez. هذه بنتك الله يبارك، شابه وصغيره مسكينه والسعد ما كاش. خالتي زوينة قالت لك خالتي رواحي. واش صرا؟ واش كاين تاني؟ خالتك هي مريضه؟ ضربها ديدي. الله يعطيه ضربه، هذاك راهو مكلوب هذاك، مانيش عارفين كيف نديرو معاه. روحي يا بنتي قولي لها خالتك زوينة هي جاية. هذه جارتي ما تسكنش بعيد، غير هنا برك. كل يوم القيره هي وراجلها، دبزه ودماغ. وليا مسكينه ما عندها حتى واحد، تاكلها غير عليا. اجرك عند الله سبحانه. شوفي الحاجة، روحي الله يسهل، وغدوه روحي دي دوزانك. هاي على خير. زبيده الطرش، زبيده. نعم. روحي جيبي لي الفاليطه، خاطر راني رايحة عند نوريه ما نشعفوش الصلاة تما مع راجلها، وبالك تردي نسا. اسمعي يما، انا مليت من الكتوبه والحجوبه من هاد النساء، مليت. ايه العقرب تلونسات ياه، تقدمتي ياه. سمعي، انا راني فهماتك. الا صدتي كشراعي يتزوج بيك الله يسهل، غير روحي صرحي مع المعيز. انا قادرة على شقايه راكي تسمعي، ما تطلعيليش فوق راسي. وما بيد راكي عايشه هنا في هذا الدار، كلامي هو اللي يجوز. قلت لك تروحي تجيبي لي البليطه ولا ما تروحيش؟ يعطيك الصحة اللي جيتي يا زوينة، راكي عرفتني ما عنديش علي من نتكل غير عليك انت كاختي. على بالي يا نوريه، بصح علاش داوزتو؟ شوفي نوريه انا عارفك، ها كاش ما درتي له ولا قلتي له؟ والله ما قلت له والو، ما درت له والو، ولا لعبتو كيما زمان تعرفيه. ما لا يكونوا داروا له السحور في الخدمة ديالو، ايه يغيروا منه. اسمعي لازم نحولو بالخفيف. وانا وعلاش عيطت لك يا لا زوينة على جال هذا الشيء؟ ما تخميش، اسمعي مازال عندك هذاك الطرف تاع الخفيف تاع ذيك النهار؟ ايه مازال عندي. هيا روحي جيبيهولي. روح نجيبه. واش نجيب لك معاه؟ جيبي لي القمجه ديالو كيما العادة تاع الخفيف. ما عليه. روحي يا بنتي روح. رضا كبرت وليت راجل الله يبارك، وليت شباب. انت زوينة. جبتي لي حلوة. ايه انت يا تحب الحلوة. هاك قولي لي باش تشري الحلوة. رضا روح وليدي تلعب برا، خلي خالتك tranquille. مسكين يحبني رضا. لا زوينة لا زوينة. يا سيادي بسم الله. ابا بابا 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 كيفاش ترقت نوريه اختي. ابا بابا شوفي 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 هذوما كاع العديان هادو نوريه العديان. ابا بابا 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 والمسامر المسامر المسامر. واش كاين؟ يلا قولي. ايه تعرفي داروا له بينه وبين طبلة الحكم، وقيل ما حين يطيروه من خدمته. يا ميمتي ما تخوفينيش. شوفي بعينك. لطيف لطيف لطيف. بابا بابا شوفي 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 كيف ترتق. شوفي هو عنده العديان في خدمته. نورية عندك قصعة الفرح. وقيل الطهارة نتاع رضا ان شاء الله. ان شاء الله. وانتي ان شاء الله المعروضة الاولى. نجو نفرحوا له ان شاء الله. وليدنا هذاك انا نحبه بزاف نحبه. يسلمك يسلمك. ايه ثاني. شوفي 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 المسامر المسامر. بابا معمر معمر المخلوق مسكينه نوريه. راكي خوفتيني والله. لا خوفتيني يا لازوينه. واش كاين؟ قولي يلا. سمروه سمروه راه يشوف فيك كحلة. لطيف. ما تخافش ما تخافش، انت في روحك ما بيتيش الخفيف عند راسك. غدوه نعاود لك. ايه نبيتوا ليلة وغدوه ان شاء الله ربي يفرج. ايه ان شاء الله ان شاء الله. لا زوينة من الحليد برك. ايه كتر خيرك. والباقي ان شاء الله. ايه كتر خيرك. يسلمك. غدوه نعاود لك ان شاء الله. يعطيك الصحة وربي يشدنا فيك ان شاء الله يا لا زوينة. يسلمك يا نوريه يسلمك. مساء الخير عليكم يا نساء. واش راكم؟ الحمد لله راكم بخير؟ لاباس. شربتوا قهوة؟ خلاص خلاص. ها زيدوا. كتر خير. هلا جيت يا مخلوق. شي زور عمولة بيتي سعد مسود ويدخل يضرب والدراري معوجين، كاش ما نعطينا بركة. لا زوينة لا زوينة راكي معانا ولا وين راكي؟ مانيش مليحة اليوم يا بنتي، مانيش مليحة. دوك الناس اللي في كتافي ما حملوش لي. روحوا الله يسهل روحوا. جينا بين يدك لا زوينة، جينا بلاد بعيدة. دوك الناس اللي في كتافي ما حملوش. جينا بلاد بعيدة. روح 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 الله يسهل. نوضي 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 يا مخلوق، نوضي نوضي. يما ما شتي لهمش لهاد النساء؟ ما نشوف لهمش واني عارفه عليه. اقعدي نفهمك. زبيده فريناها اليد اني صدتها. واش من يد؟ واش من اليد؟ اليد الميت اللي باش نفتل بها الطعام. بصح وين لقيتيها؟ عند رضا وليد نوريه. وعلاش رضا مات؟ لازم يموت. واش راكي تحكي يما؟ ما تقوليش باللي فهمتيني. لا لا يا يما، لا لا يا يما، حرام عليك، غير هاد الحاجة اللي ما خليكش نديريها. سكتي ما تزقيش، سكتي الله يعطيك غمه. لا لا سمعي، الا انت خفتي انا ما نخاش، انا نديرها وحدي. بصح هادي جريمة يا لطيف يا لطيف، هبلتي ولا واش؟ اخي تشاركي في فمك ياه. ونزيد لك وحده، دوك الناس اللي في كتافي هذوك الجنون هما اللي قالوا لي لازم نديرها. ونزيد لك وحده تاني، غدوه على الزوج ريضه هذاك الصغير ندخلوه هنا وندير فيه رايي. راني رايحة نغسل الماعن، راني رايحة. روحي لهلا يردك، روحي. خليتي تعبسيني ياه، انتي تعبسيني انتي. يا ولد روح تشري لي الزيت. هاك شري لي بيدو جيبه لي للدار. رضا جي تاكل الشيكولا؟ عندك بزاف؟ عندي بزاف. جي جي. رضا زبيدة. رضا سناني هنا، راح نجيب لك الشيكولا ونجي. سناني يا رضا. رضا خف خف خف، كاين والو والو، ما كاين والو. دي مهبولة هذه، غارت منك، راح نجيب لك شيكولا. يا وليدي شت هذيك الغيورة تغير منك، حبت الحلوة ليها، بصح انا نعطيها للرضا. ياك رضا ما تقلقش، دوك نجيب لك الحلوة. وقبي وقبي يا واحد الوقابة. كاين والو. انتيا ما عنديش الامان فيك. يما انا وراسك خليك من هاد الحكاية تاع الطعام المفتول، راكي تعرفي بزاف العفايس تاع السحور. يا يما نعلي الشيطان، هاد الولد ملايكة، يما مسكينه راهي غير تحوس عليه وهكا وتجيبي المشاكل. ما على بالي لا بيك لا بيماها، كي تسمعي. هيا طبقي خليني نخدم شغالي، انا عارفه واش راني ندير. طبقي. جبتك الحلوى. تحب الحلوى؟ هاك باش ومن بعد نديك عند يماك. باش ما تحب نزيد لك رضا. يديري دراهم باش نشري شيكولا. صح، ذوق نجيب لك. كول وليدي كول. خالتي زوينة، خالتي زوينة، ادخل. جبت الزيت. خليه يتصرف، خليه. ما شتيش رضا وراه؟ رضا ما شتوش، بالكم في دارهم. صح. نعرفوا هذو الدراهم مسحورين. يا لطيف يا لطيف، ديما داخله راسك. ايا روحي روحي خدمي شغلك، روحي. يا لطيف، ايا طبقي. رضا كليت كلش. حبيت نروح عند يما. دوق تروح عند يماك دوق. رضا اعطيني هذاك الماسك. نوضي. ورضا وين راه؟ واش درتي به؟ رضا فريتها معاه، غير يطيح الليل ما بقى لي غير نفتل الطعام وتجي معايا باش نروحو ندفنو. لا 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 ما نقدرش، ما تنجميش تحطي عليا باش نروح معاك. بالعيب فمك خلاص، الهلا يردك. انا قادر على شقايه. ايا نوضي روحي طيبي القهوة. قولي رضا تعرفو؟ ايه. ما شفتو اليوم؟ تقدر تحكي لي كيفاش؟ ايه احكي. كنت عشية انا ورضا وجات خالتي زوينة قالت لي روح شري لي الزيت، كي رحت وليت ما لقيتوش. وما عطاتكش دراهم؟ عطات لي. عطات لك بزاف؟ ايه. واش درت بهم؟ طيرتهم. وعلاش رميتهم؟ على خاطر سحاره. سحاره؟ إيه. تخاف منها؟ ايه. واسمها هذه المرة هذه؟ زوينة. ايوا زوينة. الو؟ ان شاء الله محمود واش كاين؟ ياسمينة وليدي رضا مراش عندك؟ ما شفتوش انا رضا نهار كامل وانا طايحة فراش. واش خرجوا في الليل؟ حوسنا عليه في كاع ال village وما صبناش. هذاك يكون راح مع الدراري. اللي خرج من الدار الوحدة ما بانش. من الوحدة؟ استنى استنى، لازم نحوسوا عليه من دار لدار. محمود ما تخممش، غير ما تقلقش، نصيبوه. هذاك الولد كاع الناس تحبه، ما كانش اللي يقدر يدير فيه الباطل. محمود استنى دوق نجيه، استنى. سي محمود، يلا نسهلوا نحوسوا على وليدك، يلا كل على ربي، يلا. يا يما على وليدي يا مامتي، وين راح وليدي؟ وين راح عزيزي؟ وين راح يا ناس؟ وين راح؟ يا يما على وليدي يا يما، يا ربي سيب وليدي العزيز يا ربي، يا ربي يا حنوني وليدي، يا ميمتي يا ميمتي. يا يما ماني حابة نشوف حتى واحد، يا زوينة وليدي تودر، وليدي تبحر، يا ميمتي وقيلة مات يا يما حنوني. بعيد الشر عليه نورية، ما تقوليش وليدنا مات، ها بعيد الشر، ما تفوليش. ها قلت لك بلي نصيبوه نصيبوه، تعرفي خالتك الزوينة كي توحي ويجيها حالها، قلت لك نصيبوه نصيبوه. نعلي الشيطان وتشري لي cadeau. يا زوينة نشري لك واش تحبي، اللي عندي نعطيهولك، سيبي لي وليدي بجاه ربي وبجاهك. نصيبهولك نصيبهولك نصيبهولك. يلا نزيدو نزيدو. هيا روحوا نحوسوا عليه. نوض محمود نوض. يا على وليدي يا ربي عاوني ونسيب وليدي، يا يما على كبدي، يا يما على عزيزي، يا يما على وليدي، يا ناس وين راه وليدي يا ربي وين راه؟ يا يما. يا ميمتي سمرت علي وليدي ما بانش يا ناس، يا يما الظلمة طاحت على وليدي حنوني، يا يما يا الليل ما طاحش على وليدي رضا، يا ربي يا ربي يا ربي حني يا يما، يا يما ندى على وليدي العزيز يا ناس، يا يما على رضا وليدي، يا يما يا يما رضا وينك يا رضا وينك يا ربي يا ربي، يا يما على رضا يا ناس يا ناس رضا حنوني وين راك؟ يا يما يا يما وين رضا وين راه؟ انا ما جبتوش معاكم، مات ولا وين راح؟ انت تعرفي غير مات مات مات، شكون يقتلو هذا؟ ما عندوش القلب اللي يقتلو. يا ناس انا ما جبتوش معاكم يا يما. يا ودي ما خلينا حتى نضرب، رحنا البوليسيه ورحنا الجدارميه، ديبوزينا plainte، قالوا لنا لازم تجيبوا تصويرته، وراجلك يدير لهم تصويره ويصيبوه. نورية ربي برحمته. سبحانه. لا زوينة. نعم. يلا نوصلك لدارك. ايه محمود نروحوا وين؟ لا لا ما تروحيش، اقعدي معايا بجاه ربي، بجاه ربي يا زوينة اقعدي معايا شوية. لا لا نوريه الزبيده تعرفيها بلي راهي وحدها وصغيره، وهذا الوقت ما فيه الامان. اسمع محمود وصلني غير هنا بركة، ما تلحقنيش للدار، اقعد مع مرتك ونسها مسكينه، غدوه صباح بكري نكون هنا. وينك يا رضا يا وليدي، وين وينك في هذا الليل يا حنوني، وينك وينك يا وليدي؟ ها سيدي. وراكي رايحة يما؟ حنقضي شغالي. ما تخرجيش دوكاتك حتى تجي 12 تاع الليل هكا باش واحد ما يشوفك. انتي مهبوله، 12 تاع الليل باش يشكوا فيا. هيا روحي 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 شوفي شكون هو برا، روحي. ما كاين حتى واحد. كاين حتى واحد. كاين حتى واحد. هيا فوتي تروحي ترقدي وغلقي الباب من وراك، الزبالة ماهيش بعيدة، نروح بالخف ونولي. هيا دخلي. انا خالتكم زوينة ما عرفتونيش. بصح ال sac يبان ثقيل عليك ها؟ طعام تاع الجاره. وفي هذا الوقت شوف شوف واش كان داخل ال sac شوف. ما كاين والو، هذا الطعام تاع الجاره. وعلى هكذا وانا خالتك زوينة، ما عرفتونيش انا خالتك زوينة. صار انت يا مجرمه ها؟ انت تبعينا. واش كاين؟ واش بك؟ واش كاين؟ ما تقولي والو. واه نورية واش كاين؟ ريحي ريحي. يا مخلوقة على من راكي تحوسي؟ جيت نشوف لا زوينة. لا زوينة، لا زوينة داوها هي وبنتها، داوها للحبس. للحبس؟ علاش؟ واش داروا؟ ما على بالكش يا مخلوقة واش دارت. يا كي نسمع حتى نعود نترعد وحدي وحدي. غير خير، راكي خلعتيني يا مخلوقة. رضا وليد نورية تعرفيه؟ لا ما نعرفوش، مانيش منه. واحد الوليد عويقل وشباب وصغير، يماه مسكينه راهي كي المهبوله. غير خير. كي شافتو ميت ويدو مقطعه. ميت يدو مقطعه؟ إيه. حسن نقول لك حاجة، غير روحي من هاد الدار، راهم جدرميه راهم غير يحوطوا منا، غير روحي هربي. عملتي مليح اللي قلتي لي يا مخلوقه، بقاي على خير. سلام. هضرت لي على يد ميت. شنو هذا يا ربي؟ واش هذا الوقت اللي لحقنا ليه؟ تقتل طفل باش تقطع يدو وتفتل بها الطعام. يا ربي ماذا بيا ما كنتش مشاركة في هذه الجريمة هذه، لو كان عرفت هكذا ما نجيش كاع عليها. حكمت محكمة الجنايات المنعقدة في جلستها العلنية حكما حضوريا وانتهائيا بإدانة المتهمتين زوينة محمد إبراهيم بنت قدور وزبيدة صالح بنت أحمد لارتكابهما جناية جرم القتل العمدي مع سبق الأسرار والترصد بالنسبة للأولى وبالمشاركة بالنسبة للثانية، طبقا للمواد 254 255 42 283 من قانون العقوبات، وعقابا لهما الحكم على الأولى الأم زوينة محمد إبراهيم بنت قدور بالإعدام، وبالنسبة للثانية البنت زبيدة صالح بنت أحمد ب20 سنة سجن. المصارف القضائية على عاتق المحكوم عليهما. رفعت الجلسة. ما تخافوش، je vais faire appel وبربي ان شاء الله تخرجوا. يا ودي واش من rappel؟ قالت لك بالاعدام هذه هبلت، بالاعدام هبلتي. زبيده ما تخافيش ما كاين هنا، زوينة انا زوينة بالاعدام. بالاعدام قالت لك ما تخافيش زوينة، يما كاين هنا، يما كاين هنا، ما تخافيش. Thank you.